السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولن للفيزياء والكيمياء. اليوم مع اول تمرين من تمارين الفيزياء واول درس اللي هو الجرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك نخلي لكم هاد التمرين واحد شويه حاولوا معاه ومن بعد تشوفوا الحل ديالو. دونك اذا بغيتوا الحل خليكم معنا. اذا التمرين كيقول de la Terre à la Lune. Donc غندرسوا الكواكب. Alors أول حاجة هي donner l'expression de la valeur de la force de gravitation F exercée par la Terre sur un objet de masse M posé sur le sol. Alors بالنسبة للفيزياء دائما خاص الرسم، يعني إلا قدرتوا ترسموا يكون أفضل، يعني باش تفهموا مزيان. Alors هنايا أول قال لنا بلي عندنا لا تير، دونك نرسمو لا تير كيف ما كانت المهم، وعندنا واحد الجسم اللي هو لو سول يعني في الارض، دونك غيكون على سطح الارض هنايا، وهنا كاين المركز. مزيان، دونك حنا شنو كنعرفوا بعدا على سميتو على الاف اللي هي لا فورس ديال لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك كتساوي هي جي، العلاقة جي مضروبة في لي ماس مقسمة على لا ديستونس. دونك لي ماس، الوغ هنايا قالك اون نوت كو لا ماس ديال لا تيغ هي ام تي و الغايون ار تي ديال الارض ديال لا تيغ. دونك هنايا غنديرو ام تي، خاصنا نديرو الضرب ديال الكتل ديالهم ديال لي ماس، دونك ام تي مضروبة في، دونك نديرو ليها ام صغيرة مادام ما عطاونا والو، مقسمة على لا ديستونس entre les centres ديالهم. دونك لا ديستونس ديالهم هي هادي، لا ديستونس ما بيناتهم هي هادي، دونك هادي هي ار تي، هي الشعاع ديال الارض، وبالتالي هنايا غنديرو ار تي او كاري. دونك هذا هو المطلوب منا. ونقدروا نزيدو واحد الحاجه، نقدروا نزيدو اف ديال تي سور هذاك اس مثلا السوليد ديالنا. وكتلاحظوا قال لك غير دوني ليكسبرسيون، ما قالكش حسبوها. دونك السؤال الثاني دوني ليكسبرسيون دو بوا بي de cet objet en fonction de sa masse et de l'intensité jetée de la pesanteur terrestre. دونك هنايا حتى هو يعني تقريبا سؤال مباشر. دونك السؤال الثاني، بالنسبة للسؤال الثاني غنديرو بي مباشرة. بي كتساوي هي ام فوا جي، وهما عاطينا جي تي، دونك غنديرو ليها جي تي. مزيان، نشوفو دابا السؤال الثالث. Alors, السؤال الثالث، sachant que F égale à P, donnez l'expression de GT en fonction de G, RT et MT. Bien sûr, G, c'est la constante de la gravitation universelle. مزيان، دونك غنطلقوا من F و P. عطينا هاد الدوني هادي، عطينا دوني اللي هي F égale à P، وبغاونا نشوفو جي تي. الوغ غنبداو نشوفو فين غنوصلو. دونك قالوا لنا بلي اف كتساوي بي، وكنعرفوا ان اف اللي لقيناها قبيله هي جي فوا ام تي فوا ام مقسمة على ار او كاري تي، كتساوي هي ام جي جي تي. الوغ هنا كتلاحظوا اننا نقدروا نختزلوا ب ام، دونك غتبقى لينا مباشرة جي تي شحال كتساوي. دونك جي تي عفوا، الوغ جي تي كتساوي هي جي ام تي مقسم على ار او كاري تي. مزيان، دونك دابا غنشوف السؤال الموالي. Par analogie,
en déduire l'expression de GL de l'intensité de la pesanteur à la surface de la Lune en fonction de G, RL et ML. Alors, qu'est-ce que ça veut dire par analogie? Ça veut dire que ما غنحسبوا ما غنعاودوش نبرهنوا لهذا الشيء ما غنديروش يعني كيف ما درنا في هذه الأسئلة الأولى ولكن on va يعني projeter هاد les questions هادي على هاد la question 4. Ça veut dire أننا دابا غنخدموا في لا لون وهاد لا لون هادي غيكون فيها واحد لو سوليد حتى هو بوزي سور لو سول ديالها. دونك لا لون باغ انالوجي غتكون هي لا تير بيان سور لان هي الكبيره و لو سوليد غيكون هو هذاك لو سوليد نيت. مزيان دونك هما باغيين جي ال سا فو دير غنطلقوا مباشره من هاد لا كيسيون 3 ما غنرجعوش لهاد الشيء الاول كله. دونك غنديروا لا كيسيون 4 لا كيسيون 4. دونك هنايا غنديروا مباشره جي ال كتساوي الوغ جي ما كتغيرش لانها كونستونت ام تي خاصنا نديرو ليها ام ديال ال ديال لا لون مقسم على الغايون دونك الغايون ديال حتى هو لا لون. دونك احنا لقينا هاد لا كيسيون. الوغ دابا لا كيسيون 5 اللي كتكون يعني واحد الريكابيتولاتيف récapitulation. Donc, l'intensité de la pesanteur à la surface de la Terre, à la surface de la Lune, est 6 fois plus faible que l'intensité de la pesanteur à la surface de la Terre. Calculez la valeur de la masse de la Lune. مزيان. Alors, هنا شنو باغي؟ باغي لينا la masse ديال la Lune. مزيان. وعاطينا قالك بلا GL ديال la Lune هي plus faible 6 fois من GT ديال la Terre. دونك الا بغينا نكالكولو ML لا ماس ديال لا لون الوغ هنا في كلشي هادشي اللي حسبنا كنلقاو لا ماس ديال لا لون هي هادي. دونك الا بغينا نحسبوها خاصنا RL وخاصنا جي وخاصنا GL. غنمشيو نشوفو غنلقاوهم عاطينا جي عاطينا RL ولكن ما عاطيناش GL اللي هي لانتونسيتي دو بيزونتور على لا سورفاس ديال لا لون. دونك خاصنا نحسبوها. الوغ GL فين غنلقاوها؟ ما كايناش هنايا. دونك غنشوفو الدوني. لا دوني اللي عاطينا هي قالك ان لا لون يعني جي ال ديال لا لون est plus faible 6 fois que la pesante l'intensité GT ديال لا تير. دونك خاصنا نحسبو الجي ال. الوغ قلنا بلا الجي ال هي plus faible 6 fois. ça veut dire quoi? ça veut dire que GT فهي كتساوي 6 المرات جي ال 6 المرات جي ال. مزيان. دابا الا بغينا نحسبو جي ال خاصنا جي تي. الوغ هنا جي تي الا جيتو تشوفو عندنا لا ماس ديال لا تير عندنا لو غايون عندنا جي نحسبو نيشان جي تي. دونك هادشي اللي غنديرو. الوغ غنمشيو للصفحه الاخرى وغنقولو بلا لدينا جي تي nous avons GT égale هي G fois MT مقسم على le rayon RT. Donc, application numérique. Alors, GT كتساوي. Alors, هذه هي 6.67 10 la puissance moins 11. كنصحكم انكم تكتبوها بحال هكذا يعني تكتبوها عاده تمشيو تحسبوا باش ما تغلطوش وباش ما تبقاش تقلبوا يعني مثلا بحال دابا الجي غتقلبوا على هي شحال هنا كيكون شويه الاخطاء من بعد. اللهم تكتبوها احسن ومنها انكم تحولوا اذا كان ما يتحول يعني شي وحده خاصها تحول او لا كيلكو باغ بحال هكذا كيلكو شوز كوم سا. دونك ام تي هي 5.98. بطبيعه الحال هادو كيتحفظوا مع التمارين يعني ولكن ماشي مفروض عليكم انكم تحفظوهم. نقسم على لو غايون عاطينا. الوغ الغايون عاطينا بكيلومتر غالبا كيعطيو لي غايون بالكيلومتر باسكو هما كبار. دونك 6380 6380 كيلومتر. دونك خاصنا نحولوها للمتر ضروري خاصها تحول للمتر. الوغ عندنا 6380 10 بويسونس 3 اللي هي 1000 يعني خاصنا نضربوها في 1000 باش نحولو للمتر وهي او كاري. دونك دابا نحسبوها. جي تي كتساوي
Donc alors عندنا 6.67 10 à la puissance moins 11 مضروبة في 5.98 10 à la puissance 24. D'accord, égal. alors هادشي كله مقسم على مقسم على 6380 10 à la puissance 3. donc نديرو 3 بحال هكذا au carré égal 9,9 presque 80. donc هذه هي نورمالمون اللي كنلقاو في سميتو في l'intensité de pesanteur terrestre. donc هي 9,80 واللي هي نيوتن بار كيلوغرام. نسيت ما وريتكم واحد الملاحظه هنايا الجي عاطيني لنا ب اس اي سيستيم انترناسيونال. ça veut dire que هنا كاينه المتر او كاري كاينه النيوتن متر او كاري وكاينه كيلوغرام موان 2. دونك عادي يعني خاصنا نمشيو عادي. الوغ هنايا لقينا هادي مزيان. دابا عاد نقدروا نمشيو نحسبوا جي ال اللي هي جي تي مقسمه على 6. دونك هنايا نقدروا نحسبوها كتساوي هي جي تي مقسمه على 6. ça veut dire que GL égale alors إلا شدينا هادي وقسمناها مباشرة على 6 غتعطينا 1.163. donc 1.63 نيوتن par kilogramme. دابا عاد نقدروا نحسبوا لا ماس ديال لا لون. alors لا ماس ديال لا لون عندنا هاد العلاقه. donc هاد لا ريلاسيون on va en déduire la masse de la lune. donc la masse de la lune égale à GL fois RL au carré divisé par G. donc من الافضل نمشيو لواحد اخر. alors حنا بغينا ML. donc ML égale قلنا هي GL fois RL au carré divisé par G. مزيان. دابا ابليكاسيون نيميريك كيف ما قلنا قبل من لابليكاسيون نيميريك بعدا نحطو لي فالور. دونك ML égale بيان سور الا كان فيها بزاف لي بارامتر اللي كنكتبوهم. ما الا كانت مثلا بحال دابا جي ال على جي تي على 6 ما كاينلاش نكتبوها. دونك جي لقينا هي 1.63 مضروبه في الوغ هنا عطينا 1740 كيلومتر. دونك نديروها في 10 على بويسونس 3 1740 في 10 على بويسونس 3 au carré divisé par G اللي هي 6,67 10 à la puissance moins 11. donc ML égale alors دونك هادي غنضربوها في 1740 نديرو ليها 3 0 اوكي au carré égale divisé par alors divisé par 6,67 10 à la puissance moins 11 égale هي 7,41 10 à la puissance 22. 7,41 10 à la puissance 22 ou bien sûr c'est en kilogrammes.